كتاب الزهد للإمام أحمد بن حنبل الشيباني رواية ابنه عبد الله غفر الله لهما ولشيخنا ولوالدي شيخنا وللسامعين ووالديهم ولوالدينا ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله في أخبار مطرف بن الشخير رحمه الله تعالى: قال حدثنا عبد الله قال حدثني أبي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا أبو هلال عن ثابت قال: كنا جلوسا على باب أنس فقال لي مطرف: لقد حال خوف لقد حال خوف أو ذكر النار بيني وبين أن أسأل الله الجنة. قال: وثم رجل من أهل المدينة يقال له عتبة. قال: فقال عتبة: ما أبتغي الله هذا من ما ابتغى الله هذا من عباده. وقال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن مهدي بن ميمون عن غيلان عن مطرف قال: لو شاء الله أن يميتنا من خشيته لكنا أحق بذلك، وقد علمت أن ربي عز وجل يرضى مني بدون ذلك. قال: كان يلبس المطارف ويركب الخيل، فإذا أفضيت إليه فإذا أفضيت إليه لقرة عين. أيوة، يعني انظر، يعني يلبس الفاخر من الثياب. ولذلك الزهد ليس معناه الزهد أن تلبس المخرق والمقطع، لا، الزهد هو زهد القلب، وهو ترك ما لا ينفعك في الآخرة. ولذلك كان مطرف رحمه الله له زهد وورع وله عقل وحكمة، ومع ذلك يلبس الملابس الفاخرة ويركب الخيل ويفعل كل هذا، ولكن الله في قلبه، ولكن الله تبارك وتعالى في قلبه. قال: غير أنك كنت إذا أفضيت إليه أفضيت إلى قرة عين. سبحان الله، تفضي لرجل علما وعملا، ليس البذاذة بالملابس، والقلب يكون خاليا من الخشية. فهذا هو الذي كان عليه السلف. ومن هنا روى البخاري في كتاب اللباس قال: البس ما اخطأتك خصلتان، سرف ومخيلة. نعم. نعم، أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا عبد الله قال حدثني أحمد بن إبراهيم قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن حميد بن هلال قال مطرف: يقولون نظرت ما هو خير لا شر فيه. يعني كما قال سليمان بن المغيرة، يقول لك مطرف هذا إذا دخل البيت تسبح معه آنية البيت. انظر إلى الكرامات، سبحان الله. وقال ثابت قال مطرف: لو أخرج قلبي في يد هذه اليسار وجيء بالخير فجعل في هذه اليمنى ما استطعت أن أولج قلبي منه شيئا حتى يكون الله يضعه. الله أكبر. انظر إلى الإخلاص الذي في قلوب هؤلاء الناس. يقول ثابت البناني: كان مطرف يسكن البادية رحمه الله، فإذا كان يوم الجمعة يركب فيجيء إلى الجمعة. قال: فمر بمقابر فنعس، خذته نومه، فرأى أهل القبور على أفواه القبور، فقالوا: هذا يذهب إلى الجمعة. قال: وتعرفون يوم الجمعة من غيره؟ قالوا: نعم، ونعرف ما يقول السماء، ما يقول الطير في جو السماء. قال: ما يقول الطير؟ قالوا: يقول: سلام سلام ليوم صالح. وبعض الناس ينام عن يوم الجمعة. يا الله يا الله. ومع ذلك كانوا لا يحبون المديح. يقول: ما مدحني أحد قط إلا تصاغرت إلي نفسي. نعم. نعم، أحسن الله إليكم شيخنا. قال مطرف:
نظرت ما هو خير لا شر فيه، فإذا هو أن يعافى العبد فيشكر. ومن هنا النبي يقول سأل الله العافية. وما أوتي عبدا عطاء أوسع ولا أجمل من العافية. ومن دعاء النبي اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. وصعد الصديق يوما على المنبر فقال في خطبة قصيرة سأل الله العافية. طبعا ما يفهم هذه الكلمات إلا من عمر قلبه بالإيمان، لأن هناك من ابتلي في بدنه وفي جسده وعلى الأسرة البيضاء، ومن ابتلي في دينه وعقيدته أيها الكرام الفضلاء. فلذلك الإنسان يقول سأل الله العافية، الألف واللام تفيد الاستغراق في كل شيء. تعافى في زوجتك فيصلحها الله لك، تعافى في أولادك فيصلحهم الله لك، تعافى في دينك فيصلحه الله عز وجل لك، تعافى في بدنك فيصلحه الله عز وجل لك، تعافى في كل ما هم حولك، في أصحابك، في زورك، في ضيفك، في كل شيء. ولذلك مطرف يقول لو ربي سألني يوم القيامة قال يا مطرف ألا فعلت، يعني لما فعلتش، خير من أن يقول لي لما فعلت. ليعالج نيته، خائف من نيته، خائف من نيته. ولذلك كان مطرف يقول في الحج يقول اللهم لا ترد الجميع من أجلي. يا الله، انظر إلى نقاء هؤلاء الناس ونقاء سريرتهم ونقاء قلوبهم. يقول يا رب ما تردش الناس دول يا رب من أجل، يا رب من ذنوبي وبلاياي وسيئاتي. الله أكبر. نعم. نعم، أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا عبد الله قال حدثني أحمد بن إبراهيم قال حدثني عفان بن مسلم قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال بلغني أن مطرفا كان يقول ما من الناس أحد إلا وهو أحمق فيما بينه وبين ربه عز وجل، غير أن بعض الحمق أهون من بعض. الله أكبر. ماذا يقصد في هذا؟ ماذا يقصد في هذا يا مشايخ؟ يا مشايخ، يا مشايخ ايش تقصدون بهذا؟ يعني التقصير يا مشايخ، يعني التقصير، ضعف الإنسان وتقصيره، ضعف الإنسان وتقصيره وغفلته، كلنا ذلك الرجل. لكن الإنسان عليه أن يتدارك ذلك. عبد الله ابن مطرف ابن عبد الله الشخير مات. توقعون إيش سوى والده مطرف رحمه الله؟ خرج في ثياب حسنة ومسوي دهن عود وفي أتم أبهته. الجهال اللي حوالينه زعلانين، قالوا يعني يموت عبد الله وتخرج في هذا. لكن انظر لصاحب القرآن، قال فأستكين لها، يعني أرضى بهذه المصيبة التي نزلت به. وقد وعدني ربي 3 خصال كل خصلة منها أحب إلي من الدنيا كلها. ثم تلا قوله الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم 1 ورحمة 2 وأولئك هم المهتدون. قال فأستكين لها بعد هذا، أستكين لها بعد هذا. يقول مطرف أكثر عنه ثابت البناني في صفة الصفا لأبي الفرج بن الجوزي، قال ما من شيء أعطي به في الآخرة قدر كوز من ماء الدنيا إلا وجدت أنه أخذ مني في الدنيا. يا الله، يعني ما من شيء أعطي به في الآخرة قدر كوز من ماء إلا وجدت أنه أخذ مني في الدنيا. لا إله إلا الله. هؤلاء كانت قلوبا تمشي على
على الأرض. وكان مطرف إذا أقبل من مبدئه يعني من البادية وسار بالليل فإن سوطه يضيء بين يديه كرامة من الله، له. إيه نعم، اي والله. ولذلك يقول: لو علمت متى أجلي لخشيت علي ذهاب عقلي، ولكن الله من على عبادي بالغفلة عن الموت. الله أكبر. لو فعلا هذا روى عنه بكر بن عبد الله المزني، فعلا إنسان لو يعرف أنه بيموت متى يمشي مجنون في الدنيا، ولكن الله عز وجل يعني أغفل الموت عنه. ولولا الغفلة ما تهنأوا بعيش ولا قامت بينهم الأسوأ. الله أكبر. عارف حيموت متى. لا إله إلا الله. وكان يقول كما روى عنه الأعمش: وجدت الغفلة التي ألقاها الله عز وجل في قلوب الصديقين من خلقه رحمة رحمهم بها، ولو ألقى في قلوبهم الخوف على قدر معرفتهم بها ما هناهم العيش. لا إله إلا الله. وكان يعالج السريرة فيقول: إذا استوت سريرة العبد وعلانيته قال الله عز وجل: هذا عبدي حقا. ومن له ذلك يا إخواني؟ الله يحسن سرائرنا. اللهم أحسن سرائرنا، اللهم أحسن سرائرنا واسترنا ولا تفضحنا، واجعل تحت الستر ما تحب وارض عنا، فإن لم ترض عنا فاعف عنا، فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو عنه غير راض. هذا كان من دعائه كما نقل عنه محمد بن واسع. الله أكبر. يا رب تحسن سرائرنا وتحسن علانيتنا وتجعل سرائرنا خيرا من علانيتنا، إنك على كل شيء قدير. نعم. أحسن الله إليكم شيخنا. قال حدثنا عبد الله قال حدثني أحمد بن إبراهيم قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن مطرف قال: بينما أنا مع مذعور إذ رجل يقول: هذان رجلان من أهل الجنة، فنظر إليه مذعور فعرفت الكراهية في وجهه، ثم رفع بصره إلى السماء: اللهم تعلمنا ولا يعلمنا، اللهم تعلمنا ولا يعلمنا. يخافون المديح والثناء، يخافون المديح والثناء. الله أكبر. اللهم تعلمنا ولا يعلمنا. اي والله. اللهم تعلمنا ولا يعلمنا. ولذلك عن حميد بن هلال كان بين مطرف وبين رجل من قومه شيء، يعني زي يعني مشكلة، فكذب هذا على مطرف أو بينهم حق أو شيء من هذا، فقال له مطرف: إن كنت كاذبا فعجل الله حتفك. فمات الرجل مكانه. لا إله إلا الله. فذهبوا لزياد الأمير فاستعدى أهله زيادا على مطرف، فقال لهم زياد: يعني هل ضربه؟ هل مسه؟ قالوا لا. قال: خلاص، دعوة رجل صالح وافقت قدرا، ما لكم عندي شيء. قال: اذهبوا. الله أكبر. ولذلك يعني الإنسان واتقي دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. ولذلك عن أبي بكر السهمي قال: حدثني شيخ لنا يكنى بأبي بكر أن مطرفا قال لبعض إخوانه: يا فلان، إذا كانت لك حاجة فلا تكلمني فيها، ولكن اكتبها في رقعة ثم ادفعها إلي، فإني أكره أن أرى في وجهك ذل السؤال. يا الله، يا كريم، يا رحيم، يا سبحان الله. قال: لا تكتبها، لا ما تقولها لي، اديهاني في ورقة وروح، أنا لا أريد أن يكون عليك ذل السؤال. لا تحسبن الموت موت البلا، وإنما الموت سؤال الرجال، كلاهما موت ولكن ذا أشد من ذاك لذل السؤال. ما اعتاض باذل وجهه بسؤاله عوضا، وإن نال الغنى بسؤال. وإذا السؤال مع النوال وزنته رجح السؤال وخف كل نوال. فإذا ابتليت ببذل وجهك سائلا فابذله للمتكرم المفضال. لا إله إلا الله. وكان يتأثر بالوعظ والكلام
فيقول كأن القلوب ليست منا وكأن الحديث يعنى به غيرنا. مثل بعض الناس لما تذكر له آية يقول لك يا أخي هذه خاصة باليهود، لا هذه خاصة بالنصارى، هذه خاصة بكذا. فيقول كأن القلوب ليست منا وكأن الحديث يعنى به غيرنا. نكتفي بهذا القدر في سير هؤلاء الأعلام. صلى الله عليه وسلم وصحبه وسلم. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.